عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم بموضوع جديد نتكلم فيه بشكل بسيط بهذا المقطع، وهو عن الفهقة. الفهقة كما نسميها في مجتمع أو في وطننا، أيضا تسمى الزغطة أو الزغوطة كما يسموها المصريين، وفي بعض الدول العربية يسموها الحازوقة. طبعا هذا الموضوع مهم جدا، لأن هذه الفهقة دائما ما نتعرض لإحراجات بسببها في أوساط من حولنا أثناء الاجتماعات، أثناء المحاضرات، أو في الأماكن العامة. إذا لابد أن نتعرف على الفهقة وما أسبابها وكيفية التخلص منها. أولا الفهقة لو جينا نعرفها، الفهقة هي عبارة عن صوت عالي ينتج عن تقلصات لا إرادية متقطعة لعضلة القفص الصدري وعضلات الحجاب الحاجز، فينتج عن ذلك شهيق مفاجئ يقفل لسان المزمار، وبالتالي يحدث هذا الصوت. طبعا هذه الفهقة تكون شائعة عند الرجال أكثر مما تكون في النساء، وكذلك تحدث عند الأطفال والرضع. لو جينا نتعرف على أسبابها، في الغالب لا يوجد سبب واضح للإصابة بالفهقة، لكن يمكن لبعض العوامل أن تؤدي إلى هذه الفهقة، مثل العادات، مثل أكل الطعام والشرب بشكل سريع، أيضا تناول المشروبات الغازية أو الكحول بكثرة، كذلك تناول الكثير من الطعام كما يحدث في المناسبات والولائم في مجتمعنا، السرعة في الأكل، وأيضا وجب أكل كثير ممكن أن يسبب لنا هذا الفهقة. كذلك الناس الذي يخضعون أو الأشخاص الذي يخضعون لعلاج كيميائي أيضا يكون عرضة للفهقة. كذلك من عندما نقوم بشرب سوائل ساخنة جدا أو باردة جدا. كذلك الذي يستنشقون أبخرة سامة مثل الدخان وغيره، وأيضا قد تصاحب كذلك تظهر عند بسبب العوامل النفسية التي قد تحصل لشخص، مثل التوتر، القلق. هذه أيضا ممكن أن يكون عرضة للفهقة. أيضا يمكن أن تحدث هذه الفهقة نتيجة لإصابة بعض الحالات المرضية، بما في ذلك اضطرابات التمثيل الغذائي واضطرابات الجهاز العصبي المركزي، وكذلك انتفاخ المعدة والأمراض المتحكمة بالحجاب الحاجز. طبعا هناك طرق كثيرة للتخلص من هذه الفهقة. نذكر منها مثلا فيه ناس من يستخدم شرب الماء من وقت لآخر حتى تزول الفهقة. في من يستخدم حبس النفس، وهي الأكثر شيوعا والأكثر نفعا طبعا للتخلص من الفهقة، وهي حيث أن نحبس نفس، أن نأخذ نفس عميق ونحبسه من 10 إلى 20 ثانية ثم نخرجه ببطء. طبعا هذه الطريقة الأكثر نفعا أو استخداما لإزالة هذه الفهقة. في طريقة أخرى ممكن أيضا أخذ نفس عميق وببطء ثم نقوم بشرب الماء، نأخذ النفس وأثناء توقف النفس ممكن نشرب الماء. هذا ممكن هذه تزيل الفهقة، ممكن تكررها مرة مرتين حتى تزول. أيضا في من يستخدموا طريقة الغرغرة بالماء المثلج، أيضا يستخدموا لبضع دقائق بحيث يتغرغر بهذا الماء المثلج. أيضا في من يستخدم طريقة السكر وملعقة من العسل، ممكن أن يوضعوا قليل من السكر المحبب على اللسان وتركه من 5 إلى 10 ثواني ثم بلعه. هذا أيضا بعضهم بيخلصهم من هذه الفهقة. في ناس في طريقة أيضا بيستخدموها، طريقة التنفس في كيس ورقي، أيضا هو بحيث أنه يضع الكيس الورقي على الفم والأنف مع بعض ويقوم بالزفير بالحاجز
هذا هذه حيلة إنه بتفعل إنذار أو إشارة للجهاز العصبي، فيرسل بتحويل تركيز كلي نحو الحجاب الحاجز ليمده أكثر ويستوعب الكثير من الأكسجين، وذلك لإعادة التوازن داخل الجسد. وأثناء انشغال الجسد بهذه العملية تتوقف الفهقة فورا يعني. أيضا في طريقة أخرى، طرق ضم الركبتين، ثني الركبتين وضمها إلى الصدر، ثنيها إلى الصدر أيضا، بحيث أنه يجلس الشخص في مكان مريح ويقوم برفع أو ثني الركبة إلى صدره وينحني إلى الأمام. هذا أيضا يضغط على الصدر عن طريق الضغط على الحجاب الحاجز، قد تنفع هذه الطريقة. طبعا تختفي معظم حالات الفواق في غضون بضع دقائق أو ساعات، وإذا استمرت لأكثر من 48 ساعة أي يومين بشكل متتالي يجب استشارة الطبيب، حيث يمكن أن يكون الفواق هذا علامة لوجود حالة مرضية مثل الارتجاع المعدي المري أو التصلب المتعدد أو أحد الأسباب المرضية التي تم ذكرها سابقا، والذي تتعالج حسب السبب المرضي لذلك. مثلا إذا كان السبب ناتج عن المعدة، قد يعطي الطبيب أوميبرازول أو بيتوكلوبراميد، قد ينفع ذلك، أو ممكن الطبيب يعطي مضادات الذهان، فهي تلعب دور كبير في استرخاء عضلة الحجاب الحاجز. وكذلك ممكن الطبيب يعطي المريض مضادات استرخاء للعضلات. إذن وللوقاية من الفوقة هذه حتى لا تأتينا، أيضا نتجنب المحفزات التي يمكن أن تسبب هذه الفوقة، مثل نتجنب الأكل والشرب بسرعة، ونتجنب كذلك شرب الكحول أو المشروبات الغازية، وكذلك نتجنب تناول الأطعمة الغنية بالتوابل مثل الشطة والفلافل وغيرها، ونتجنب تغيير درجة الحرارة في المعدة فجأة، مثلا عن طريق تناول شراب شيء بارد ثم نلحقه بشيء ساخن جدا. هذا أيضا بيكون سبب لظهور الفهقة في الشخص. في الأخير أتمنى أن تكون هذه المعلومة مفيدة بالنسبة لكم، وإن أفادتكم ممكن تشاركوا الفيديو ليستفيد غيركم. تمنياتي لكم بموفر الصحة والسلامة.